السلام عليكم. كل نفر كيف الحال؟ مساء الخير. شوف أنا أتكلم الحين. أنت كيف تشتري موبايلي شبكة طريقة موبايلي إنترنت باكج كيف تشتري؟ تروح هذا برنامج جوا موبايلي برنامج روح جوا خلاص. بعدين أول ما أفتح موبايلي برنامج بعدين أنت ركب هذا ماي لاين. بعدين هذا كويك لوجين خلاص. كويك لوجين هنا ركب رقم هنا ركب كم رقم خلاص. بعدين سوي هنا دقوا هنا. بعدين يجي كود ركب كود وروح جوا خلاص. بعدين انت روح هذا ستور طريقة ستور هذا ستور روح تحت شوف هذا فويس اند انترنت هذا دقيقة شبكة سوا خلاص. هذا سي 1 هذا دقوا كله. شوف انت الطريقة هذا كله خلاص. هذا فوق هذا انا اول كله مسوي فيديو خلاص كله خلاص. اليوم انا اسوي هذا. شوف هذا ايش موجود انا اشوف الحين. هذا طريقة واحد يسبو 100 دقيقة 2 جيجا شبكة 2 جيجا سوشيال ميديا 25 ريال واحد يسبو خلاص. 25 ريال واحد يسبو 100 دقيقة 2 جيجا شبكة قوي كله شيء شغل 2 جيجا سوشيال ميديا واتساب فيسبوك خلاص. انت ممكن يشتري انت دقوا هنا ممكن يشتري دقوا هنا هو يجي يشتري خلاص. ممكن ما في يشتري هذا سوي باك هذا بطن باك اوبشن باك خلاص.